نن بدا سورة النصر تاسو سورت راوړل ان شاء الله ولا مشهور اول زه سورتونه تاسو ته یو ورځ وایم کنه پیغام بس تاسو فلال ما وایي ها ما ته وګورئ په طریقې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بلد روح سلام لول برابر به بس سپیډ ورته وایي ها ما ته بسم الله الرحمن الرحيم اول چې کوم آیات دي کنه دا ورته تاسو په اړه بار ځان ځان کوو إذا جاء نصر الله والفتح بلضما يبدأ سبيد ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سرور بتصفل اواز کی تزوال راول خیال کوي مخارج کم تک کم دینه دکی غتنه تاسو خراب نشي ها خو دال ذات د بخپټ کی سبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا تنفيذ ذلك استنى بلاش بسم الله ولا تيزو كشي مشنو بسم الله انا اقول يا تيزو إذا جاء نصر الله والفتح إذا جنبهاش يتصل لك أخبار اللي والبلا باش إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا استنى بيش بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم ايش هو سورة نزول كي سالي كلا سالي كنا ساو باسا تفكينش كي إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سورة سوكي سايدا أول بعد أقول بيسر دوما يتربوني سي آخر دورس ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر صابر سورة الصيغة فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا خبرك وش ما سروي تواصل عملي مصر مشكوي ها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أول آية ورأيت